عائلة فينسي، السلام عليكم. فارماسي تهديكم انطلاقا من شهر مارس 2023 نسبة تخفيض 50% على جميع المنتجات ما عدا مواد التنظيف والأكسسوارات. فينسي كتهديك كذلك برنامج ترحيب الخاص بالأعضاء الجدد، اللي هو برنامج اللي يمكن لك تستافدي منه لمدة 4 أشهر. كل شهر كدوزي طلبية بقيمة 399 درهم وتستافدي من pack ترحيب بثمن جد رمزي. فينسي كذلك كتعطيكم مجموعة الأواني فابور. للاستفادة كتشاركوا في حملة التسجيل، يكفي أنك تسجل جوج ديال الناس جداد ويدوزوا في الكود ديالهم 400 نقطة، وانت كذلك ديري 400 نقطة وتاخدي بانيني فابور، أو 3 ديال الناس زائد الطلبية ديالك وتاخدي كوكوط فابور، أو 4 ديال الناس وتاخدي ال hachoir فابور. ضروري يكونوا التسجيلات جداد وتكون 400 نقطة في الكود الشخصي ديال كل واحد منكم. ما تنساوش وكالعادة كنذكركم بأن فينسي هي الشركة الوحيدة في المغرب اللي كتعطيكم نسبة ربح مباشر ديال 50% بالإضافة للربح ديال 25% على النقاط. تمتعوا بثلاثة ديال الكتالوجات في شركة واحدة، 50% فينسي، 50% فارماسي، 30% صوفي.